كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. المهم اليوم بغيت نتشارك معكم واحد الوصفه على حساب يعني الدراري الصغار اللي فيهم الكحه يعني ونزلات البرد. المهم هنايا عندي اللفت. الوصفه كتكون من اللفت والعسل. الا ما كانش عندكم العسل يمكن لكم تعوضوه بالسكر والبصله الحمراء. المهم كيف ما كنعرفوا راه البصله الحمراء مع العسل صراحه راه كتعطي واحد المفعول اللي هو زوين. ولكن يتشرب يعني بالليل. يعني كاينه طريقه اخرى، يعني كتشدي البصله الحمراء كتحكيها وكتزيدي معها العسل، كديريها جميع المكونات في الكاسرونه، كتسخنيهم واحد شويه وكتشربيهم لولدك بالليل وكتجمعي ليه صدرو وتنعسيه حتى الصباح. يعني هاد الطريقه هذه راه كنت دارتها ليا امي صراحه، يعني كنت مريضه بزاف ودارت ليا الطريقه هذه. يعني الصباح صبحت بخير، يعني لا كحه لا حتى شي حاجه. وكاينه يعني هاد الطريقه الا بغينا نحتفظوا بالبصله مع العسل، يعني كنديروا في هذا في اللفت. وكيف ما كنعرفوا اللفت هو راه عنده بزاف ديال المنافع. يعني كنديروا هاد البصله مع هاد العسل، كنديروهم هنا في اللفت، وداك اللفت هو كيطلق الماء ديالو، يعني كيكون واحد المحلول بحال شكل تاع السيرو. المهم كنحاولوا اننا نخويو هاد اللفت من الوسط. المهم هاد اللفت هذا يعني ما نلوحوش نديرو به شي حاجه اخرى، يعني نديرو في السكسو او الطاجين. صراحه انا واخا كنت راه كندير اللفت في الطاجين كيجي صراحه زوين. المهم بحال هكا يعني كنفرغها. المهم بالنسبه لهاد اللفت هكا اللي كيكون قصير هذا كيكون سهل من الاخر هذاك اللي طويل. المهم بحال هذا اللي طويل يعني ما ممكنش تبقاي تحفري من هنا لهنا، الا كيجي صعيب. هذا لا، هذا يعني كيجي سهل في الخدمه ديالو. المهم ونحاول نخليو هاد البلايص هادو يكونوا شادين في راسهم. صافي وكناخذوا شي كاس كما قلت لكم، كناخذ واحد الكاس بحال هذا الشكل هذا، يعني باش كنوقف فيه هاد اللفته هذه. وهذا كنحتفظوا به باش كنغطيو به بحال هذا الشكل هذا. المهم كما قلت لكم البصله كنقطعوها طريفات صغار. البصله ضروري تكون البصله البصله الحمراء عفوا، يعني هي كتكون مجهده. صافي كناخذوا هاد البصله هذه كنديروها في هاد هنايا. بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. عرفتي حاره حرقتني في عيني. وصافي كنضيف عليها العسل. الا ما كانش عندكم العسل يمكن لكم ديروا السكر، ولكن من احسن يعني العسل. يعني هذا العسل باش كنحليو به ديك البصله الحاره. وكيف ما كنعرفوا راه العسل تا هو عنده بزاف ديال المنافع. يعني هادشي كامل يعني طبيعي، يعني العسل البصله اللفت كامل هادشي طبيعي. صافي كي تشوفوا معايا كيجي على هذا الشكل هذا. صافي كندير ليه هذا ديالو الغطا ديالو كنغطيه. صافي كنخليه هكا يعني 24 ساعه اولا نخليوه ليله كامله ونعطيوه يعني داك الماء ديالو نعطيوه للدري. نتوما شوفوا معايا. غادي نمشي نكمل هذه حتى هي نصايبها حتى هي نفس الطريقه.
هذه تاعي بنفس الطريقه. هانتوما البنات الشكل النهائي. هانتوما البنات الشكل النهائي. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه الوصفه هذه. البنات هذه الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تجربوها. يعني شي حاجه اللي هي طبيعيه. نخليهم هنايا دابا حتى غدا ان شاء الله ونستعملهم. البنات بغيت نوريكم يعني هذا اللي صايبنا، نوريكم كي كيجي. المهم دابا تقريبا دازت ساعه عليه. هانتوما راه بدات تلفت كتلق الماء ديالها. هاد الماء هذا كنهزو بحال هكا وكنشربو. يعني كيتشرب بالليل، سواء للدراري الصغار اولا الكبار. يعني هاد الماء كيتشرب بالليل وكينعس الواحد صافي. كنسدو عليه هكا تاني ونستعملوه تاني في الغد الليل.